سلام البنات، سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله كون لاباس. درت واحد الشربه مزينها، بغيت نقسم معكم العشاء تاعي تاع اليوم. شربه باللحم تاع الدجاج، شريت ثلاث فخوضه تاع الدجاج وقليتهم بالبصله، طحنتها في ال robot، والطوماطيش râpée مطحونه، ودرت معاها حفنة جلبان وحفنه حمص هي وزوج حبات كروطه والقزبر. وكي طابت هي درتها، درت كي طابت ال bouillon درت عليهم الشربه، جات كي العسل. شهيتكم في الجنه. قالوا نقلبها لكم. هيا بغيت نقسم معكم تشوفوا. ها هي الشربه البنات، مزينها. شوف كل واحد وكيفاش يطيبها، حنا نطيبوها هكا بالعباس مزينها، ودرت معاها واحد السليطه بالافوكادو والخيار والبصله مزينها، وولادي يبغوا كيما هاك. شهيتكم في الجنه. جات مزينها يا البنات، شوفوا الله يبارك. سليمة هلا مسكينه، بنتي راها مريضه، الله يشافيها ويشافي كل مريض ويشافي الحاج عمران، واحد الانسان خونا من المغرب، انسان فيه الرحمه، رحمني الله يرحم والديه ويشافيه ان شاء الله ويخرجه من السبيطار للزوجة تاعه بخير وعلى خير، ويشافي كل مرضى المسلمين، وشافي هناء بنتي راها مريضه. قلت لكم هناء دعوا لها ربي يشافيها. نموت عليكم، شهيتكم طيبه.